شهور السنة الهجرية: محرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جماد الأول، جماد الثاني، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة. شهور السنة الهجرية: محرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جماد الأول، جماد الثاني، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة. شهور السنة الهجرية: محرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جماد الأول، جماد الثاني، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة. شهور السنة الهجرية: محرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جماد الأول، جماد الثاني، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة.